Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. तभी एक कार्टून का खाली रख दिन बेटा क्या बना لا لا ما عندي سووا قهوة مو بسوي دوار وحطهم على ارجع اصلهم على قبل الله يا تمر داير باب الخير داير على موت الطبيعة داير عليك يوم هو حبيبي ما في المايو هذا بدل شاي هذا بدل والله عليك من هذا باقي اه شوف بالفرح جيب هاي مخمسين تجيبون